صباح الخير. اليوم راح نوريكم طريقة الكسكس بالخضر على الطريقة الجزائرية. ما تنسوش ديروا متابعة. شوفوا، إذا الكسكس يجي معجن أو ثقيل، المشكل غالبا في الطريقة. كل خطوة لازم نعملوها بصبر. أول حاجة نرطبوا الكسكس بشوية ماء وملح، نفركوه باش حبة تتفكك وما تلصقش مع الأخرى. هكذا يجي خفيف ومفشفش، والسر في الفرك الصحيح قبل ما يفور. ونخلوه يفور اول مرة على نار هادئه، نخلي البخار يدخل الحبات وما نستعجلوش عليه. هذا هو السر باش كل حبه تبقى مفشفشه وما تلصقش مع الاخرى. ومن بعد نعاود نفركوه مرة ثانية، كل حبه تتفكك وحدها. والخضار نخلوهم يطيبوا على راحتهم، الجزر والقرعه والبطاطا يطلقوا الوانهم الطبيعية والحمص يبقى متماسك. الطبق يطلع غني، الالوان طبيعية والطعم يدفي القلب. شوفي النتيجه، نزيدوا شوية مرق فوقها، وها هي وصفتنا الجزائرية الدار. بصحتكم.